في لفتة لتضميد جراح مهجري العراق، اختتمت مساء أمس البطولة الخماسية لكرة القدم للمهجرين العراقيين في المملكة، والتي أقيمت في ملعب أبو جسار في الهاشم الشمالي بمبادرة من مكتب نورسات الأردن. وكانت البطولة بعنوان البطولة الخماسية الثانية للموصل وسهل نينوى لكرة القدم، والتي خاضها 16 فريقا من المهجرين العراقيين. بدأت منذ حوالي شهر ونصف، وانتهت في 14 من الشهر الجاري، تزامنا بذكرى ميلاد جلالة المغفور له بإذن الله الملك الحسين بن طلال. ورعى اختتام البطولة سيادة المطران مار يوحنا بطرس موشي رئيس أساقفة أبرشية الموصل وتوابعها للسريان الكاثوليك، بحضور مطران اللاتيني في الأردن المطران مارون اللحام، ومدير مكتب نورسات الأردن باسم السمعان. وقال موشي: تخليتم عن أملاككم الدنيوية من أجل إيمانكم بالمسيح، وبهذا الاحتفال نحن نتنفس قليلا في ظل كل هذه الجروح. هنيئا لكم، لأنه فعلا عرفتم أن تحافظون على كرامتكم، تحافظون على أقدس شيء في داخلكم اللي هو إيمانكم، تحافظون على أخلاقكم وعلى قيمكم المسيحية، فتخليتم بكل سهولة عن أعز شيء آخر دنيوي كان موجود، هي أراضيكم أملاككم. وأكد أن الأردن كان وسيبقى الحضن العربي الذي يضم إخوته العراقيين، وما يحدث اليوم هو دليل واضح على مدى قوة العلاقة الأردنية العراقية. وبدوره أشار منظم البطولة والمشرف على المباريات الأب نور القسموسة راعي كنيسة مريم العذراء للسريان الكاثوليك أن الأردن البلد العربي الأقرب إلى العراق احتضن اليوم المهجرين المسيحيين منه، مما يؤكد عمق العلاقة الأخوية والإنسانية. وشاكرا جلالة الملك عبد الله الثاني على استضافته العراقيين في الأردن، وشكر القسموسة كل من دعم وبادر ونظم هذا الاحتفال، وخاصة فارس القبر المقدس السيد أكرم كريم. وقالت مدير مكتب نورسات الأردن الأستاذة باسم السمعان: نلتئم اليوم لنعلن تتويج الفرق الرابحة في البطولة الخماسية للموصل وسهل نينوى لكرة القدم في يوم غال على قلوب الأردنيين، وهو ذكرى ميلاد جلالة المغفور له بإذن الله الملك باني الحسين بن طلال. لم تأتي هذه الخطوة من فراغ، بل كانت جزءاً بسيطاً لتضميد جراح العراقيين الإخوة الأحباء والأقارب إلى القلب. ووزعت الكؤوس والميداليات والهدايا على الفرق الثلاثة الفائزة في المباراة، وهم فريق سيدة النجاة في المرتبة الثالثة، وفريق الأبطال في المرتبة الثانية، وفريق مريم العذراء في المرتبة الأولى. كما كرم الحكام والمصورين وأفضل لاعب في المباراة وهداف المباراة وأفضل حارس مرمى والفريق المثالي أيضا، إلى جانب تكريم لجنة البطولة والمنظمين القائمين عليها.